يهودان من أخبث الناس أمة قرتي بدا أمة هما ربي سبحانه وتعالى أما قرتي إبدان قبو إبدان قبو جرو أكا قرتي أمريكا قبو سنيت إسي قبو جرو غنا قبتين جيبر غنا قبت إسي ها قبو يا بوليسو بيكا قرتي ميشا إسي قرتي إتي إسلام عن روي تسن بيكا سن ربي قرتي ها قبو وهكذا أمنكم قرتيني أركتني سابا ساني كلين جتش ورّي قرتي ilmaan filisteen akkasitti gartee fixesan ufti gartee rabbi subhanahu wa ta'ala gubeellee ganda keessa gartee isaan daaraa godhuu danda'e rabbi subhanahu wa ta'ala walaakin mee gartee maaluma argaani egaa yahkumu baynahum hada huwa at-tafsir ayata gartee hukmii tana gartee ayata dura ayata gartee ittiyaantu tanaaffassare jechuu والذين كفروا ورب كفر ربي قبروا ديساني دقا قبروا مخا قبروا أنبياء قبروا ملائكة قبروا أدو قبروا جيا قبروا وكذبوا بآياتنا آية خين يخجب سيس ورقرتي نساران أزير عيسى ابن الله جان عيسى المربيت أما عيسى الرب ومنهم من يقول عيسى المربيت ومنهم من يقول إني ربي ورجو ثالث ثلاثة إذن ورخنا وهكذا يهودا قرتي أزير بن الله ورخنا قرتي تكت هؤلاء كفروا بالله لقد كفر الذين قالوا إن الله وثالث ثلاثة لا كفران ورّي قرتي ربي سدي قرتي والكيس جرجو إيقا أفورا كله في مالي في أبا في إلما جيه قرتي ورفا سري ورّكس أمانو كفراني جرى ربيت يهودان قرتي أزيل المربيت يتي كفرته يقول هؤلاء اليهود والنصارى يهودا في نصارى قومي قرتي أكام متاجبات قومي أجايبة قومي أدى يهودان من أخبث الناس أمة قرتي بدا أمة هما ربي سبحانه وتعالى أما قرتي إبدان قبو جرو أكا قرتي أمريكا قبو سنيت إسي قبو جرو غنا قبتين جيبر غنا قبت إسي ها قبو يا بوليسو بيكا قرتي ميشا إسي قرتي إتي إسلام عن روي تسن بيكا سن ربي قرتي ها قبو وهكذا أمنكم قرتيني أركتني سابا ساني كلين جتش ورّي قرتي ilmaan filisteen akkasitti gartee fixesan ufti gartee rabbi subhanahu wa ta'ala gubeellee ganda keessa gartee isaan daaraa godhuu danda'e rabbi subhanahu wa ta'ala walaakin mee gartee maaluma argaani egaa إذا وانجوا ربي سبحانه وتعالى فأولئك لهم عذاب مهين ورخنا عذاب قرتي إسانتك يسوع إسانيفته والذين هاجروا في سبيل الله إيقا وانجوا ربي سبحانه وتعالى والذين هاجروا أبو وري هجراغون أبو وري قدان ميلال مه يخبر تعالى أمن خرج مهاجرا في سبيل الله والذين هاجروا ورقرتي بيساتي به إيقا أمن خرج أمن نمقرتي خرج به مهاجرا في سبيل الله خلا ربي رتقرتي هجرابه ابتغاء مرداتي جال ربي برباد وطلبا ما عنده وين سبي رجل لما عنده وار ربي برجل ورباده تقاله وتركوا الأوطان بيساني ديساني قدانا والأهل فاميلي ساني ديساني ور قدان جال اللي ساني ديسي ور قدان وفارقوا بلاده لا لده وفارق بلاده بيسادي سيدين سيقال في الله ربي يجا ورسولي يرقما ربي تيجا
هجرابه والذين هاجروا يا ربي سبحانه وتعالى قال تنافذوا بقرتي والذين هاجروا يا ربي سبحانه وتعالى في سبيل الله ورقرتي هجرابه خرار ربيرت ثم قتلوا لا ثم يقسي قتلوا أجي فمن في الجهاد جهاد غيزت أبسو جهاد إسلاما غيزت في الجهاد أبسو إسلاما غيزت نمدوه أو ماتوا يودوان من غير قتال لولا ملت جهادا ألت أكما يجرى بيت يوغر دي فراش الردوه كذجو ثم قتلوا أو ماتوا يودوان والذين إسانوان هاجروا هجرابان قدانا بيساني ربي يجري بقتاتان إيقا في سبيل الله خلا ربي رت ثم قتلوا جهاد الرت وردوه أو ماتوا أما هجراباني فراش الرت دوان خجهاد الرت دوين أو ماتوا فراش الرت دوان دوتي قرتي جزين جيسيجو أو ماتوا فراش ساري ردوان جيادة ألت دوان لا يرزقنهم الله ربي سبحانه وتعالى إسان صور رزقا قرتي رزقي حسنا غاري لا يرزقنهم الله إسان صور رزقا رزقي قرتي حسنا غاري وإن الله ربي لهو خير الرازقين وإن الله ربي سبحانه وتعالى لهو خير الرازقين تعالى نمسهر قرته ربي سبحانه وتعالى إذن دوبا قرته رزقا حسنا رزقي غاري وان غاري أرغت إنيو أكما ربي سبحانه وتعالى في سورة النساء رجي ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله أبونا من منساتي به هجرا قرته إلى الله ورسوله كما ربي في رسوله به ثم يدركه الموت يودوتي سنكبت فقد وقع أجره على الله سوام نساء ربي الرجل ربي قالت قال شاف قال إذن دوبا وانجو ربي سبحانه وتعالى نمني توكو هجرة دنيا يچبها هجرة سياسة يچبها هجرة ديني يچبها هجرة ولا لما راغرا دين بربادات تبدرتي بها بيسار هجرة به بكبرا قروف هجرة ندو godani baqatumma garte ati baqatumma garte mallaka barbada baqattu jira baqatumma siyasa defa garte lubbu te baasuuf baqattu jira baqatumma din tauhida garte gandi siyariye garte kaysa baqattu jira baqatumma garte biyate gallakifte ilmi barbaduuf kaysa baqattu jira وهكذا إذا نمني قرتي ربي يتشبكت تويدا يتشبكت سيقاله فقد وقع أجره على الله يجو إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى جميع فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها أو امرأة ينكهها نمني ما لك أفد قرتي قداني مالك أفبكته مالك سنو ماركت نمني دبرتين نجالة جلا خطة کرتے بھی اسین جرتو جلا دکے بکتے انت للے نو مارکت يخانو مدبا أكسي إنما الأعمال بالنيات نيا وانا تغنداباتي نيابا نيانا تغنداباتي مالك بربادا نيانا تغنداباتي مامبراتي أكسي نما يو کرتے أكسي تغرتے ربي انگرة تغلچا آية وان جودو ربي سبحانه وتعالى وإن الله لهو خير الرازقين آلا قرتين مسور ربي سبحانه وتعالى ليدخلنهم مدخلا يرضونه ليدخلنهم إسانك ربي سبحانه وتعالى مدخلا قرتي سينسا قرتي يرضونه إسان جالة سنك مالي أنان هو الجنة جنة ربي سبحانه وتعالى جنة إسانك ورقرتي هجرا به جياد الردوء أما هو
مال ردوه أما قرتي كما إجرا بيت فراش ردوه كجهاد ردوه قبصو إسلام ردوه جهاد يجون خرابرا فسروا خراديست جهاد يوجان سيقاله يا رسول الله توكو قسوم ما فلولا توكو بيوم ما فلولا توكو غندوم ما فلولا سيقاله توكو شنيف لولا توكو بوجو بربادة لولا توكو جينا كان أنجاني فلولا أيهما في سبيل الله جين كان جوفا ولي مريد مدربي وان جين من قاتل لتكون كلمة الله هي الأولياء فهو في سبيل الله من قاتل نمني لون لتكون كلمة الله هي الأولياء لا إله إلا الله نكتو أولتاتو في نمني لون فهو في سبيل الله خرا ربي رت شهيد سن خرا ربي رت خلول سن واني برا خرابرات يبليسو خرابرات سيقال تحت راية انقرتي اتقرتي على بانة جلال لولتو وهي لا إله إلا الله توقبت سيقال سن خنا على تقرتي تلا إلا قرتي على باطل الله أصل له انجرت شهيدي متيجو شهيدو ما انجرتو أبا شهيدو ما ركبت نفت زيدت نما قرتي جياد الرد يو فلان شهيد جتشو نديسو ربي قرتي نما خربي قوديف ملئ سيقالي أبلو يتي قرتي خشهيدو ما قرتي جياد جلال قرتي لولو سرطو لولو فلان شهيد أبلو شهيدي دا أكنا جتشو نديسو باب لا يقال فلان شهيد سيقالي وهكذا كسل فخاين بخارينا كسل بابا قول سيقالي أكس ربي هاخنوف أميت شهيدو ما ربي هاخنوف أميت تمالي شابا قرتي رويتو سرنجيرو يجو أكس آية إذن تناف لا يدخلنهم إسانك مدخلا سينسا يرضونه إسان جالة والجنة وإن الله لعليم حليم وإن الله سبحانه وتعالى ربي سبحانه وتعالى حليم حيث لم يعجلهم خغرتي سانت جرجرين ججو بالعقوبة وإن الله ربي سبحانه وتعالى لعليم بيخ حليم أبصى إتاتا لسان التنجرجر بالعقوبة يجو على ما فرطوا دانغا إسان تركان فتن ميلا يا إخواني وإن الله لعليم نبيخ وان إسان دلغن وان يهودان كانت تغرتي غازا خيسا قوتني بيخ وان أمريكا كانت غرتي أفغانستاني في بيا إسلاما هدو أكانت دم قوتني بيخ gizee gartee huutii dadhabde deemtee dhoyte mana hidhaa gartee baqataa fi maal keessa jiru dhayxee damgoota wahaakkadaa dalagaan isaan ilaalan wayta gartee kaan achi isaan garaa gubee dhufanii gartee ganda guutuu dam godhan wahaakkadaa dalagaan isaanii ahlu siyaasa dhiiga namaatiin taphatan dhiiga kana gartee rabbii subhaanahu wa ta'ala irraa gaafachuu ta'a نميو قرته تناف وإن الله ربي لعليم نبيخ حليم أكان أبسا كتاتا نسان التنجرجرو وإن الله لعليم بأفعالهم دلقاساني وانسان دلقان تكتك بيخ وانسان الكن قراج دلقان تكتك بيخ شراء إسان الكنت تابلا تكتكبه حليم حيث لم يعاجلهم قرتي إسان التنجرجرين بالعقوبة قرتي كتاتا عن التنجرجر تمريس ديلا قرتي إلمان دبرتي دم قراني طياران مغندا قوتو فوقي قوتو جن قراني فتن تمريس الله تقول كاف إيش رجع إيش جلابة حليم نكس ني أبصاف ديلا إنسان قرتي كنا جندا دارا قران ديلا إنسان كنا وانا كنا قران سيقولي هنگا خبرا قرتي ورب بوا قرن جرو ديرو جي قرتي خبرا خون قرتي وان برا يادو تكت وان برا يادو تكت غافة چيك أبي مو غافة چيك أبي إنيو أركاباس غافة چي يهودا كبه غافة چي أمريكا كبه غافة چي قرتي ورنا مزل مخانا كبه إنيو أركاباس إنيو أركاباس نمني أركاباس انجرو الدنيا قرأت دمامين ساد ديمو جرت إفماف والبلاي سوديمتي الدنيا
ifuma harka isaaniitiin wal balleessuu deeman harka isaaniitiin wal dhabamsiisuu deeman وهكذا كس تنافو وانجو ربي سبحانه وتعالى ذلك ومنخن ربي سبحانه وتعالى ويتقرتي ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه ميل الموانجو ربي سبحانه وتعالى ذلك أن دوبا قرتي ربي سبحانه وتعالى جو أمنخن أمة أدى أمة أجائبة أمني كافراهن لفبل ليسني ربي سبحانه وتعالى أبسيفي وانسان دانقا تركان فتح ذلك المذكور من إدخال المهاجرين في سبيل الله الجنة ذلك أتدابس ذلك يعني ذلك المذكور ونمر دبا نتونيا إرقماخية من إدخال المهاجرين مهاجر توتا والرقرتي هجرابي قدان ربي يتش في سبيل الله الجنة جنة إسان نكون ويتسان دوان سيقاله إسان نكونتن واني سبر جرو غرتي إسان كناني سنتن ومن عاقب أبونا من غرتي هلوبه بمثل ما عوقب به إتاتا وان أتي نمني سيقو دين غرتي أتي اللين جدي هلو الرابات قصيدة يودويت قصيدة يودويته قصيفوتيست قصيفوتيست قال ذلك فإذا عاد المعتدي اعتداء نما توكو غرتي دانغا سركا ستر كامبت ومن عاقب ابونا من غرتي نمني هلو يوبه بمثل فكاتا ما عوقب به أكاتا إني تدوم نما بيتك غرتي دفيس دوي أتلي يودويت إيغسي ثم بغي عليه يو دانغا سرت تركافته لإنسات الأويتي على الترفي دانغا يو سرت تركافته لا ينصرنه الله ربي نساف تمسا إن الله لعفو غفور إن الله ربي لعفو إساف ديس غفور كثير المغفرة ربي سبحانه وتعالى دي فما قرته ديلي تيسي دي سويتشو غفور يغفر إرسي دبرة ديلي تيسي لو يسويتشو لعفو إرسي دبرة إرسي دبرة ديلي تيسي لو يس إذن ومن عاقب أبونا من قرته هلوبه بمثل فكاتا ما عوقب قرته كتاتا قرته نسي anga inni daangaa sitti tarkaanfate akka inni si dheetti yoo firaa dhoyte akka inni gartee si galee si godhe yoo atillee firraa goote akkasi bar zaalika waman caaqaba bimisli maa cuuqiba jechu fakkaataa gartee nama tokko gartee kaa si arrabseni arrabsta ilma abbaan akkanaa atillee ilma abbaan akkanaa tirfii gootee yoo deebiste immoo daangaa tarkaanfatte waan inni jee ala jechu kasi kabale ni kabalta achumara dhaabbatta inni si kabale ati boksii fi kabalaa fi maali cufatti daanaan daangaa tarkaanfatte jechu nama kana rabbiin ni tumsaaf قبيتي دانغا خي غرتي سامي دانغا خي دويتي درات ديبفتي دانغا خي دراتيس وفيو غسينيو فراد اوركيت ربي سيفتم يجو اكس ثم بغي عليه اسرت يو غرتي دانغا خطر كان فتنتات
لينصرنه الله ربي إساف تمسا إساف تمسا إن الله ربي لعفو إرى دبراف غفور دليت غرتي سيف دويس ربي سبحانه وتعالى تناف إن الله عفو عن ذنبه عن ذنب المؤمنين غفور لهم يغفر لهم على رمى غرتي ساني فقود آية ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ذلك بأن الله ربي يولج نسينسا الليل الكنسينسا في النهار قيا خيس ويولج النهار في الليل وانجو ربي سبحانه وتعالى ذلك المذكور من إدخال ذلك النصر المعتدي عليه ذلك لأن الله ربي قادر على ما يشاء ربي سبحانه وتعالى نما غرتي ميدمه إسافتم سوسا دندي ربي سبحانه وتعالى ذلك أشد لأن الله قادر على ما يشاء وام فدرة دندي تنافوا ذلك أي بأن الله ذلك ربي سبحانه وتعالى ذلك النصر تمسي ربي سبحانه وتعالى سيف تمسي ربي سبحانه وتعالى سيف للمعتدي عليه نما غرتي دانغا انت تركان فتم نما غرتي دانغا اتدبرا لأن الله قادر على ذلك سندرد دنديا بأن الله رب يولج نسينس الليل الكنك في النهار قيا خيس إذن والنهار في الليل تكو ديرتي تكو قبابة أكما قرتي ربي سبحانه وتعالى إرادبة خنتي فتارة يطيل الليل ويتقرتي يولج الليل في النهار والنهار في الليل يرو قرتي جنة هل كان ديرتي قيان قبابة يرو جنة يجو فتارة يطيل الليل ويقصر النهار يرو جنة هل كان ديرتي قيان قبابة يرو بونامو مالتو ديرت قيان ديرتي هل كان قبابة أموما قرتي زوري صلاته قمت قوبو دايقا واتي قوبو داسري صلاة ماس تكو تريب ماس قرتي مخريبا تكو تريب ماس شاي وهكذا ربي سبحانه وتعالى كفر ورغرته نمني تكل لينو أبو مام في التكنولوجي انتك ساخر لما جنا قرون دنديسو أدو قرتي چاينان ديوتنا دلائده لالته رو يته روته قرتي قبت أدو دلائده چاينان أدو دلائده تي خلاص بقى أولينو تقرتي أدو تناجمنو روسي قرتي سيدو ربي سبحانه وتعالى بوك يته قبت نقبت ilmi namaa waan dalaguuf tattaab fi gartee wonni inni goone jirtu wonni ilmi namaa dadhabe gartee maali ruuhi afuufu ruuhi gartee ilma namaatti afuufu roobootiif waan adda addaa dalagan aduu kasit dalagan mee kunoo gartee ammoo waan godhammee sila halkan gizee dheeratee fi guyyaan gizee kana gabaabatu kana haa wal qixxeessanii mee ساعاتنا ما واو لنكنت يسني تكنولوجيا الآن هل يستطيعون هذا؟ لا يستطيعون أن دندن سيقاله إن دندن يعني يجو تناف يولج نسيس الليل الكن سيس في النهار ويا خيس الكن في ديق ويا خيسنك الكن كان دفيدما ويا غرتي خرار راخاس ويولج النهار ويا الليل سيسا في الليل الكن كيس
guyaan kun dhufee duma halkan keessa lafti ifti jechu وأن الله ربي سميع بصير وأن الله سبحانه وتعالى سميع يسمع ندقي أغرتي بدوني غرتي وانت كملت ستلايتي ملت أسي فقورتي غرتي سغلي غرتي نماتن ميشاتي غرتي سغلي نما مترا غرتي دي بسديرت حتى سغلي تنماتن ألفو غرتي خنا جوفا دولجتي الدنيا نما maaliif annaan sodaa gartee walirraa qabaniif meeshaa teknooloojii jechuun sagalee tana mitira meeqarratti xalafee kiiloomitira meeqarratti sagalee namaa tana xalafee dhaggeeffata xalafee dhaggeeffata basaasa jechuun diroonii basaasaa nagarre waa basaasti akka jiru kaameeraa kaafti meeshaan akkanaa seentee wanni akkanaa seentee saatalaayitiin za'a 24 qabdu addunyaarraa za'a 24 dalaytu saatalaayitii waraanaa Ameerikaa qaba ساتلايتي زادي دمي أفر وان عالمني خون تجيرو غرتي وتوات وريو عملو ميشا چرا باسن گمنا نکن اچرا باسن گمنا نکن أفريقيا تنا عالم خنا غوتو سنجبو ساتلايتي غرتي ورانا ساتلايتي ووما ورانا قفور عبدوف اتمنى خي سي تي في غوتي غرتي كاميرا سيغله ماچ غوتي خمولن اتنا ما انبساست من وخي خنا جرتي جارتي في الماني في خنا شوف انبساست كاميرا جي بي اس غرتي وني سرتي دن خرم ديمه ايسو اولتي ار ايسه دهيته سيغله اكنت جرتي ربي سبحانه وتعالى لا يحتاج الى هذا خنت ناجم وان الله ربي سميع يسمع كل الاصوات بصير يبصر نارجا لا يحتاج الى بساس ناجم يسمع قوقا جو فايدا جا مال جي جرخون تليجرام غرتي ورا ولينا صوت الفاني ورا تليفون ولينا صوت الفاني سيغله الفاني سيناني دغيفتن اها شركنا نرا تاتو جيراني يازوت قبابو غمسن سيغله وهكذا يجو تناف يرو هدو تكنولوجي غرتي وانا دادا تلفوني غرتي تليفون انا ما شكني تليفون ورا جبا ورا غرتي سلا شكن بوغا غرتي موتما تير كوفي دجان شوف تلفوني دغيفتن بدون شك ورا وان كان دلغوج ورا وان كان غدوج لمبيتوت اتستيتم امريكانا انا سومله وان الله ربي سميع يسمع ارشيولي تولته يسمع نبي الله يونس بن متى غرا غرتي قرطمي خيسا بهارك الى خيسا هل كان دكان خيسا بهار برك الى بوليسو غرا قرطمي خيسا لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين كجودك ربي سبحانه وتعالى يقول وهكذا أكن دقي ربي سبحانه وتعالى دقي يقول فنجيناه من الغم جدوب ربي سبحانه وتعالى ندي سكوني قرتي باسي قرتي تشيسا أكسي تنافو نميو قرتي قسي شكي خواني جو شفتي نميو قرتي كاميرا خايته بيتي شفتي ساتلايتي قرتي سمي تنخيسو يقول وني قراني والدبرسني أشير نمو والبساسة أشير نمو قرتي مالك وشي بودا باسي تشول كتابه كدو وني سنجدي أول توكس يقول مسائل وان سن توكس قرتي راشيا راخري فتني مسائل أنا دربني بركة برا الدنيا بوليسو برا جاي بابر وأن الله سميع بصير يسمع بصير إني أركا لا يحتاج إلى بساسة تناجم ربي سبحانه وتعالى أكس إن شاء الله يرخينا بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا نجاوب لتنو هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.